تخيل انك سايق عربيتك على طريق تقريبا مهجور، فجأة بتلاقي الطريق دوت بيتحول كأنك فوق جبل. مفيش سور، مفيش حواجز، خطوة واحدة غلط وممكن العربية تطير. والأغرب إن في ناس بتستخدم الطريق دوت بصفة شبه يومية. ناس بتمشي فوق جسر بيتهز من تحت رجلهم، وشاحنات بتمشي على طرق لو حصل أي انحراف صغير ممكن الشاحنة تقع من فوق الجبل. طرق بتتحدى قوانين الطبيعة. استعد لأننا النهاردة هنشوف أخطر الطرق اللي موجودة في العالم كله. طرق مش بتدي فرصة تانية، وناس بتخاطر بحياتها كل يوم. بس قبل ما نبدأ ما تنساش اللايك بقى والشير والاشتراك في القناة والكلام الجميل ده كله. أنا إسلام سيد ودي قناة صندوق الدنيا. تخيل إنك واقف فوق خشبة وتحتك وادي كبير جدا بعمق مئات الأمتار، والهواء حواليك جامد جدا بيخلي الجسر اللي انت واقف عليه بيتهز يمين وشمال، وانت ماشي على الجسر ده بتقول يا رب ما تكونش دي آخر خطوة. ده جسر فعليا واحد من أكتر الجسور البدائية والخطيرة في العالم كله. الجسر ده معمول بألواح خشب بسيطة جدا ومتعلق بحبل معدني رفيع، وبيتمد المسافة طويلة فوق وادي عميق جدا وسط الجبل. ومع كده الناس بتمشي عليه كل يوم رايحين مدارسهم أو شغلهم أو حتى بيوتهم، وكأنهم مش شايفين إن أي خطوة غلط ممكن تكون العواقب كارثية. الهواء هناك بيكون قوي جدا، والجسر مفيهوش أي حواجز على الجانبين، يعني مفيش أي حاجة تمنعك من إنك تتزحلق أو تقع، خصوصا في الأيام اللي بيبقى فيها مطر أو ضباب مغطي كل حاجة حواليك. والمرعب إن الجسر ده مش معمول بمعايير السلامة الحديثة، لكنه واحد من مئات الجسور المتعلقة اللي بيستخدمها سكان القرى الجبلية، لأنها أحيانا بتكون الوسيلة الوحيدة للوصول للعالم الخارجي. الجسر ده مش بيكون اختبار للاتزان، ده اختبار للأعصاب والإرادة، وكل مرة حد بيعدي عليه كأنه بيواجه الموت. تخيل نفسك سايق عربيتك على طريق ارتفاعه 4600 متر فوق سطح البحر، وانت ماشي على الطريق تحتك منحدر وجنبك غابات والضباب مخبي كل حاجة، وفجأة تلاقي قدامك شاحنة ومفيش حتى مساحة تفتح الباب وتنزل، والمفروض انك تكمل عادي. اهلا بيك في طريق يونغاس في بوليفيا المعروف باسم طريق الموت. الاسم ده مش تشبيه، دي تسمية رسمية اتقالت بعد ما الطريق ده اتسبب في مئات الحوادث المميتة سنويا. في الثمانينات والتسعينات كان بيموت حوالي 300 شخص في السنة. الطريق عرضه في بعض الأماكن مش بيزيد عن 3.5 متر، يعني تقريبا قد عربية واحدة، ومن ناحية منحدر بيوصل لعمق 600 متر، ومن الناحية التانية غابة الأمازون. ومع الأمطار الغزيرة والانهيارات الطينية والضباب اللي موجود على طول، الرؤية هناك بتبقى شبه مستحيلة. ومع كل ده الطريق ده لحد النهاردة في ناس بتستخدمه يوميا من السكان المحليين، سواء ناس راكبين عربيات أو موتوسيكلات أو حتى عجل، لأن للأسف مفيش بديل ليه في بعض المناطق. يعني الرحلة هناك مش بس بتكون مغامرة، دي حرفيا رهان يومي بين الحياة والموت. تخيل نفسك سايق عربيتك جوه جبل، حرفيا حواليك صخور حادة والحيطان بتحوطك من كل مكان، وفجأة تلاقي في وسط الجبل دوت فتحة بتخليك تبص على منحدر خطير. وده فعليا طريق موجود في الصين. الطريق دوت محفور في قلب جبل، محفور مش بإيد الحكومة لكن بإيد السكان المحليين، واللي قرروا يحفروا النفق ده بنفسهم بعد ما الحكومة رفضت المشروع ده ليهم. وسكان القرى دولت اشتغلوا في وسط الجبل بأدوات بدائية زي الشاكوش أو الأزميل، واستمروا في الحفر لمدة 5 سنين كاملة. ولما فتحوا الطريق كان سنة 1977 كانوا صنعوا واحدة من أخطر وأغرب الطرق في العالم. النفق طوله حوالي 1.2 متر، لكن اللي يخوف فيه مش الطول لكن عرضه، اللي هو مش بيخلي غير عربية واحدة بس اللي تعدي، ومفيش أي حواجز أو سواتر تمنع من الوقوع من فوق الجبل. وعلشان الرعب يزيد في نوافذ هناك طبيعية في الجدران، مش علشان التهوية لأ، لكن ساعتها علشان كانوا يرموا منها الحجارة اللي كانوا بيكسروا بيها الجبل. بس دلوقتي النوافذ دي بقت شبابيك بتبص على الموت، وبيبقى المنظر المرعب أكتر لما تيجي عربية في الاتجاه المعاكس ليك. تخيل إنك سايق عربيتك على طريق ما بيكفيش غير عربية واحدة، وكل حركة بتعملها ممكن تكون الأخيرة، لأن الطريق ده مش بس ضيق، ده كمان ملفوف حوالين جبل عالي جدا.
ومفيش أي حواجز تمنعك من إنك تقع. طريق الكبرى في الفلبين، أو زي ما الناس بيسموه طريق الرعب. الطريق دوت واحد من أخطر الطرق اللي موجود في آسيا، لأن كل كام متر هتلاقي فيه منحنى قاتل، ولو الدنيا مطرت الطين بيغطي الأرض والطريق بيتحول لمزلقان طبيعي كأنك سايق على الصابون. وساعات كتير بتحصل هناك انهيارات أرضية بتقفل الطريق فجأة أو تبلعه بالكامل، ومع كده آلاف الناس بيستخدموه كل يوم، لأن ده الطريق الوحيد اللي بيربط بين قرى جبلية معزولة في شمال الفلبين. يعني حرفيا حياتهم هناك مرهونة بحبل رفيع من الحظ. والكارثة فعليا إن هناك لا في إنذار مبكر ولا في فرق إنقاذ قريبة ولا في كاميرات، يعني لو حصل أي حاجة ما بيكونش في طريق للرجوع. تفتكر ايه اغرب مكان ممكن تلاقي فيه طريق؟ فوق مثلا جبل ولا فوق ارض جليديه مهدده بالانهيار؟ طب تخيل بقى ان في طريق فعليا موجود في مكان خطر زي كده، ومع كده الناس بتمشي عليه كل يوم. واحد من اخطر الطرق الجبليه اللي موجوده في العالم كله. الطريق دوت بيربط ما بين باكستان والصين، واللي بيمشي فوق جبل في اعلى تاني قمه في العالم بعد جبل ايفرست. يعني احنا بنتكلم تقريبا على اكتر من 4700 متر فوق سطح البحر. لكن الطريق دوت مش مجرد ارتفاعه بس، ده كابوس متحرك. انهيارات صخريه بتحصل فجأة، تلج بيتراكم بشكل مجنون في الشتاء، وانحدارات حادة ممكن تقلب أي شاحنة في لحظة. ده غير السيول والانهيارات الأرضية اللي بتحصل بسبب ذوبان الجليد هناك. ورغم كل ده الناس هناك بيعدوا عليه كل يوم، سواء بقى شاحنات ضخمة محملة بضايع مثلا أو حتى دراجات نارية صغيرة. مشهد بيفكرنا قد إيه الطبيعة ممكن تكون خطيرة على الإنسان. الطريق دوت اتفتح سنة 1986 بعد ما اشتغل عليه مهندسين من باكستان والصين لمدة 20 سنة، وسموه العجيبة التامنة في العالم، مش علشان جماله بس لكن علشان كم المعاناة والمخاطر اللي تحملوها علشان الطريق ده يبقى موجود أصلا. الطريق دوت مش مجرد ممر جبلي، ده تحدي مفتوح للطبيعة نفسها، وكل واحد بيعدي عليه بيكون داخل في مغامرة بدون أي ضمان للرجوع. وفي الآخر بقى اللي شفناه النهاردة مش مجرد طرق عادية، دي كانت مغامرة يومية الناس بتعيشها كل يوم. ناس بتراهن على حياتها يوميا علشان يوصلوا يا إما شغلهم أو بيتهم أو حتى للمدرسة. بالنسبة لينا ممكن تكون دي رحلة مرعبة، لكن بالنسبة ليهم هم بتكون هي دي حياتهم الطبيعية. والسؤال هنا، الطرق دي هتفضل زي ما هي ولا ممكن في يوم من الأيام تتغير وتبقى أحسن؟ وبكده بتكون خلصت حلقة النهاردة. ما تنسوش تكتبوا لينا في التعليقات ايه رأيكم في المحتوى اللي احنا بنقدمه، وما تنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك في القناة والكلام الجميل ده كله. واستنونا في حلقة جديدة من قناة صندوق الدنيا.